Ladies and gentlemen، ابديت سريع لوزني. زي ما انتم عارفين انا بدأت 131 كيلو، وزني في اسبوع 11 118.4، من الاسبوع العاشر نزلت تقريبا 4.95 كيلو. استخدمت طريقه فيري سبيسيفيك يستخدموها اللعيبه بالذات لما يبغوا يستهدفوا الدهون ويحرقوها بشكل سريع. هذه تقريبا 3 كيلو من الدهون اللي انحرقت، عندي كيلو نزول من المويات اللي في العضلات. ما هي مشكله، بالعكس يعني اتس جود. زي ما انتم شايفين كيف الرتم اللي انا ماشي عليه، ولكن ما ادعي هذه الطريقه ولا حشيرها لانه خطيره جدا للناس اللي ما هم داخلين في المنافسات الرياضيه. ايضا اعتذر انا شويه تعبان ومزكم، فمنامي ما راح تكون موجود في ما حتكون موجوده في هذه الحلقه، فاعتذر. anyways، الهدف انه اوصل 115 كيلو قبل رحله اليابان وانا مسافر نهايه هذه السنه، فخلاص قربت من الجول. يمكن انا مره شاد على نفسي، فيمكن احتاج اعمل ريلاكسيشن في اسبوع رقم 12 او اكمل. Ladies and gentlemen، ما نطول عليكم ونبدا الحلقه. اهلا يا جماعه الخير. اليوم عندنا ريسبي سهله وسريعه جدا وما تاخذ وقت ولذيذه بشكل قاتل. وايضا اعتذر منامي ما هي موجوده لاني انا مزكم وعندي حلقه فما ابغى اعديها. Ladies and gentlemen، ما بطول عليكم and let's get started. 150 جرام من الزبادي اليونانيه وانا بستخدم الفات بالكامل. فات استخدمهم او على حسب سعراتك. راح استخدم سكوب واحد بروتين شوكولاته، 30 جرام من العسل، استخدم العسل اللي يمشي معك، اوكي. 15 جرام من عين الجمل او الوالنتس، اوكي. هذا الشيء جدا مفيد ورهيب ويغني بالاوميجا 3، استخدمهم. ذاتس ات. الان ميكس. للتوضيح، في ناس ما يحبوا يمكسوها، يعني يحبوا يحطوا الزبادي بعدين فوقها عسل وبعدين فوقها الناتس وياكلوها بهذه الطريقه. تقدر تمكسهم، تقدر ما تمكسهم، سويهم على كيفك، هو صحنك في النهايه. ذاتس ات، خلصنا. وفي نفس الوقت على فكره انا مسويها على الكميات حقتي، هذه تنفع كحلا، بس زي ما انتم شايفين الكميه قليله جدا، وعلى السعرات اللي باكلها تكفيني. تقدر تعمل نصها وتاكل نص السعرات، او تاخذ مثلا زبادي ما فيها فات، بس من وجهه نظري من غير فات ما راح تكون طعمه جدا. هو مناسب كحلا، بس في نفس الوقت زي ما انتم عارفين هذه فيها 500 سعره. انا بسويها على السعرات اللي تمشي معايا. تقدر تعملها بحيث انها تكون نص السعرات وتعمل نص الكميه، وحلا بين الوجبات اذا تبغى. ذاتس ات. جدا ادمان. وعلى فكره تقدر تشيل العسل لانه اوريدي محلى من البروتين. انا احط العسل لفوائد العسل لا اكثر، ولكن اذا تبغى تتجنب السكر، لانه ريمبر هذا العسل اللي انا بستخدمه 30 جرام منه فيه له تقريبا 105 سعره. تقدر مثلا تستخدم الميبل سيرب اللي في نفس الوقت تستخدم نفس الشركه في السكر اللي هو المانك فروت، وال30 جرام في هذه فيها 30 سعره فقط وما فيها ذيك السكريات، ولا راح يصير في عندك ارتفاع في السكر اذا عندك مشكله مع السكر anyways. تقدر تسوي نفس الشيء من غير العسل. Ladies and gentlemen، معليش المفروض انا ما انزل مقطع اليوم لاني مره تعبان، لكن نمت صحيت اليوم الصباح لقيت طاقه فقلت اقول لك ننزل مقطع، واي نوت. فاتمنى يكون المقطع عجبكم. وايضا نزلنا تحت ال 120، فهذا خبر جدا جدا ممتاز وجميل. نكمل المشوار. واجين الجول والهدف كان ان انا اوصل 115 قبل ما اسافر اليابان، ولكن اعتقد انه يمكن شاد انا مره على نفسي، ف 3 كيلو وصلت ل 115. خلصنا كذا، فنكمل نشوف الين كم اقدر اوصل. 115 110 راح يكون انجاز جدا جدا رهيب. Ladies and gentlemen، انا فهد سال، اشوفكم ان شاء الله على خير. سلام.